عسلامة سيدي، مرحبا بكم الناس الكل. ان شاء الله الناس الكل تكونوا بخير. في الفيديو هذايا حبينا نعملوا ابليكاسيون على الحاجات اللي قريناهم. باش نبداو من الاول بفونكسيون الين كومبوزي خاطر مهمة على الاخر. الدومين نتاعها احنا عطيناه اللي هو 0 بلس لانفيني، دونك داخلين ياهو ستريكتومون بوزيتيف سور الانترفال هذاك. باش نابليكيو شويه على الديريفي نتاع الالين بالتابلو دو فارياسيون. دونك باش نميتريزيو اول حاجه، باش نميتريزيو الديريفي نتاع الين دو او دو اكس هو u prime de x sur u de x. ثاني حاجة باش نشوفو l'étude de branche limite de f de x sur x هذايا بالالين كومبوزي هانتو نتفاهمو فيها. ثالث حاجة باش نحكيو على الانتجرال. داكور، يلا نبداو. الفونكسيون هذايا définie sur 0 plus l'infini، معناها الدومين اللي باش نخدمو بيه في الكا هذايا هو 0 plus l'infini. أول كيستيون قالك دريسي تابلو دو فارياسيون. باش نجم نعمل تابلو دو فارياسيون لازم نتعدى بالديريفي. الديريفي نتاع الفونكسيون هذايا باش نحكيو شويه على جنب هوني. الديريفي نتاع الين دو او دو اكس قالك هو او بريم سور او، معناها نديريفيو اللي في وسط الالين هذاك بريم الكلو لو تو بريم ونعاود نكتبو اللوطا ب جوست كالكول توا هذايا. دونك اللوطانية مش في النص، باش نخليوها هي بيدها x كاري بلس 2. الخدمة باش تخدم الفوق. الديريفي نتاع راسين دو اف هذايا هو اف بريم سور 2 راسين دو اف. دونك الديريفي نتاع هذايا بالفورمول نتاع راسين دو اف. دونك الديريفي هوني الديريفي نتاع الاكس هو 1 والديريفي نتاع ديك هو 2 اكس كاري سور 2 راسين اكس كاري بلس 2. باهي، باش نحيو الدو والدو نبداو نسامبليفيو بشويه اللي نخلطو بيه الديريفي. الحاجه سامبليفي الفوق باش نوحدو المقامات باش تولي راسين اكس كاري بلس 2 سور راسين اكس كاري بلس 2 بلس اكس سور راسين دو اكس كاري بلس 2. هذاك توحيد المقامات الفوق. اللوطه باش نخليوها كالعاده ديما ممسوهاش، اللوطه كان في الاخر. من بعد باش نحطوها في فرد دينوميناتور مكفيناش البلاصه هذيا. دونك باش نجيو هوني باش نفسخو هذوما. دونك باش نجيو على جنب نكملوه هوني ديريفي هذايا. قلنا حطيناها فرد مقام، دونك تولي راسين اكس كاري بلس 2 بلس اكس سور راسين دو اكس كاري بلس 2 سور اكس بلس راسين اكس كاري بلس 2. هذايا باش تهبط بجنبها باش تولي هكا اكس بلس راسين دو اكس كاري بلس 2. وهذايا الكل قلت باش تهبط لوطا هوني باش نكتبها هوني. دونك اللي هي راسين اكس كاري بلس 2. باهي، والفوق باش نخليها راسين اكس كاري بلس 2 بلس اكس. زعما كهو يوفى الديريفي هوني. سورمون مازال فما سامبليفيكاسيون. كان تلاحظ تلقى هذا هو بيدو هذايا، دونك نشطبوه. في الباك ما نشطبوش، تكتب ستر وما تكتبش فيه الامور هذيك، فهمت معناها؟ تكتب ستر من غير الامور هذيك. دونك هذايا بالنسبه للديريفي نتاعنا هذاك الاف بريم في الاخر pour tout x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. هذايا باش نصورو بيه تابلو دو فارياسيون. مادام عندنا الاف هي هكايا قلنا هي ln دو x بلس راسين x كاري بلس 2، وعندنا الدومين اللي نخدمو فيه هو 0 بلس لانفيني، وكنا نحسبو في الديريفي لقيناه 1 سور راسين x كاري بلس 2. دونك باش نصورو التابلو مع بعضنا. هوني اول حاجه نحطوها هي الدومين نتاعنا ديما فماش دبل بار، رد بالك خاطر نحنا عاطين الزيرو فيرمي. هذيك كان جات الين سامبل، كان جات الين سامبل اكس بركه وقتها نحطو فير. اما هوني فما فونكسيون كامله والفونكسيون هذيك بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف بطبيعتها. معناها الديريفي نتاع الفونكسيون
هذايا شنيا السيني متاعو تراه غزلو الان هذا ستريكتومون بوزيتيف واللوطاني جامي دو لافي سانولي وهو راسين ستريكتومون بوزيتيف دونك هذايا ستريكتومون بوزيتيف معناها الفونكسيون ستريكتومون كرواسونت. هذوما باش نحسبو الليميتات. الليميتات كيما يحسبهم لك شو ما يعطيهملكش في الاكزرسيس تمشي تحسبهم تحت التابلو. باهي هوني باش نحسبو اف دو زيرو خاطر ديفيني هي في الزيرو كي نعوض زيرو زيرو هوني الين دو راسين دو دو هذيك تمشي تحطها هوني الين دو راسين دو دو. توا باش نحسبو الليميت في بلس لانفيني متاع الاف ايغال الليميت في بلس لانفيني متاع الين دو اكس بلس راسين اكس كاري بلس دو. باهي في الالين كومبوزي نحبك تتذكر الامور هذيا. قالك يبدا عندك الين دو ا والأ هذيك تنفير بلس لانفيني ريزولتا بلس لانفيني. كي يبدا عندك الين دو أ والأ هذيك تنفير زيرو سيكو ريزولتا موان لانفيني. باش نشوفو الأ هذه الكل احنا متاعنا شنو هي الأ هي راي فونكسيون أ دو إكس ولا يو دو إكس. باهي دونك شنو ناخو لو بلس لانفيني هذايا ونحطها هوني بلس لانفيني أو كاري بلس لانفيني بلس دو راسين تاع بلس لانفيني ذاك الكل بلس لانفيني. مادام تدخلاني بلس لانفيني سيكو الريزولتا راهي بلس لانفيني. باهي دونك هذوما حاجتين في الالين كومبوزي. ديما ارجع تفرج في الفيديوهات نتاع الالين كومبوزي هكاك تزيد تماتريزيها. باهي شنو يخر توا شنو يحبنا نعملو باش نحسبو الليميت نتاع اف دو اكس سور اكس. كيستيون 2 قالك باش نحسبو الليميت في بلس لانفيني نتاع اف دو اكس سور اكس. باهي ترى خلينا نعوض الليميت في بلس لانفيني راسين هذايا ايتود دو برونش هاتو نعملو عليها رابيل. اما خلينا نحسبو الساعة من الأول إكس كاري بلس دو سور إكس. باهي باش نخدموها بدو ميثود الأولى والميثود الثانية. باش نبداو يا سيدي بالميثود الأولى. الليميت في بلس لانفيني بالميثود الأولى باش نكتب هكا إكس بلس راسين إكس كاري بلس دو سور إكس. قبل ما نحكي على الميثود الساعة اول حاجه تعملها في ليميت ترومبلاسي. ثاني حاجه تلوش فماشي فورمول من الفورمولات اللي تعرفهم. ثالث حاجه تمشي تعمل فازات. باهي هوني باش نعوضو نحكيو دونك بلس لانفيني باش نعوض الداخل اللي في وصله لنا. دونك هذايا بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني الفوقاني الين دو بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني على بلس لانفيني فورما ديترميني ما تمشيش. كي تلقى فورما ديترميني شنو تعمل بيان سور ما تكتبش هكا في الباك تكتبلوش فورما ديترميني ومن بعد ترجع تخدم. هذيك تحسبها بينك وبين روحك فورما ديترميني. دونك لقينا فورما ديترميني نمشي نلوج على واحدة من الفورمولات هذوما اسكو موجودين ولا شو. الين دو ا سور ا وفما ا الين دو ا وفما الين دو ان بلس ا سور ا. هذه ا هذايا زيرو وهذايا زيرو. اما كونديسيون الا تنفير بلس لانفيني هوني الا تنفير زيرو وهوني الا تنفير زيرو. باهي كيفاش نعرف روحي انا بنا فورمول باش نخدم. نمشي نشوف الدخلاني اللي في وصله لين تنفير شنو هو الدخلاني تنفير بلس لانفيني وانا هوني عندي الدخلاني تنفير بلس لانفيني. معناها لازمني نتصرف نظهر ا لوطا كيما الا اللي عندي معناها ريت هذيك الكل ما هي ا لازمني نتصرف نظهر الا هذيك لوطا. كيفاش باش نتصرف ونظهرها شوش باش نعملو باش نبعدو ليكس هذايا مثنية ونضربو نقسمو على الكونتيتي هذيك كلها ا. باهي خلينا نفسخ هذوما باش تنجم تفهمني مليح. دونك هوني باش نعملو باش ناخو هذيك الكلها. دونك متفاهمين اللي احنا باش نخدمو بالفورمولا هذيا نتاع الين دو ا سور ا على خاطر الأ متاعنا تنفير بلس لانفيني. هذاك علاش باش نخدمو بهذايا. باهي الميثود الأولانية تقولك هكا إكس بلس راسين إكس كاري بلس دو تبعد ليكس مثنية وتقسم على الكونتيتي ا ذيك اللي عندك منها الفوق واللوطا. باهي في المات شوش تعمل كي نقسم على حاجة نمشي نضرب فيها الحاجة ذيك كأنه ما عملت شيء. معناها نقسم ونضرب في نفس الحاجة كأنه ضربت في ا. باهي فهمنا. نعاودوها بشوية ترى. شو نعمل خذيت ليكس هذي
ليكس هذيك باش نعملها بكولور اخر، خديت ليكس هذايا بعثتها من اثنين حطيتها هون باهي، واللي في وسط الالين قسمت عليه وضربت فيها الكونتيتي هذيك كلها باهي. دونك توا وليت هذايا الين دو ا سور ا والام تاعي تون فير بلوس لانفيني، معناها هذا كل هو زيرو. توا هذايا باش نخدموه وحده باهي، اجا نحكيو. دونك ولات عندنا هكايا ليميت في بلوس لانفيني ln x plus racine x carré plus 2 sur x plus racine de x carré plus 2 fois x plus racine de x carré plus 2 sur x. هذا قلنا الفوق a واللوطة a معناها سو فورم ln de a sur a وال a تنفير بلس لانفيني، معناها هذاك الكل زيرو، هذا كله زيرو. المشكلة في هذه توا باش نخرجو x كاري تحت الراسين كان ذكرها، ولا عم x كاري فاكتور 1 بلس 2 سور x كاري الكلها سور x. ومن بعد هكا x كاري كي باش تخرج تولي فالور ابسولو فوا راسين 1 بلس 2 سور x كاري الكلها سور x. بيان سور عندنا هذا زيرو، راهو احنا عمالنا نكمل نخدم ما يطلعش زيرو في الانفيني زاد، ومادام نخدمو في بلوس لانفيني دونك هذاك الكل تقعد تكتب فيه ما تحطوش زيرو، تقعد تكتب فيه هو بيدو. دونك فوا اكس مادام هذايا بوزيتيف في بلوس لانفيني باش نخرجها 1 بلس 2 سور اكس كاري الكلها سور اكس. باش نخرج في اكس اون فاكتور تولي 1 بلس راسين 1 بلس 2 سور اكس كاري الكلها سور اكس. تتفسخ هذه تتفسخ هذايا 2 على لانفيني 0 1 بلس 1 2 دونك هذاك 2 وهذايا تقعد تكتب فيه 0 0 فوا 2 إيكالا 0 باهي. مهم برشا راهو الكلام هذايا. دونك انا اش كان عندي من الاول؟ انا كانت عندي هكا ln دو اكس بلس راسين اكس كاري بلس 2 سور اكس. شعملت؟ نحيت ليكس هذيك، جيت ليكس هذيك نحيتها بعثتها من ثنيا كتبتها هوني، وخديت الكونتيتي هذيك الكل ضربتها هوني وضربتها هوني، ولات لي هذه ln دو ا سور ا اللي هي زيرو فورمول، وهذايا قعدت نخدم فيها بشوي بشوي كيما كنت نحكي توا باهي. دونك شوف في الفيديو نتاع الليميت نفسرهم بالباهي هذوما علاش يجي بالك تعمل هكايا. باش نخدموها بالميثود الثانية توا. شنو تقول الميثود الثانية؟ تبعني مليح. الليميت في بلس لانفيني نتاع اف تو اكس سور اكس ميثود 2 توا. ميثود 2 هي هذه. دونك تكتب الفونكسيون ليميت في بلس لانفيني ln دو اكس بلس راسين اكس كاري بلس 2 الكل سور اكس. الميثود القديمة جوست البكر اللي كنت نحكي عليها توا بعثت ليكس من ثنيا وضربت وقسمت في الكونتيتي هذي كلها. توا اش بنعملو توا سيدي؟ توا باش نجيو في وسط الالان ونخرجو ليكس كاري من تحت راسين تولي 1 بلس 2 سور اكس كاري. تبعني الاخر تفهمني مليح. الليميت في بلس لانفيني ln x بلس هذيك مادام بوزيتيف نخدمو في بلس لانفيني باش تولي x راسين 1 بلس 2 سور x كاري الكل سور x. ليميت في بلس لانفيني نتاع هذايا ln x فاكتور 1 بلس راسين 1 بلس 2 سور x كاري الكلها ونسكر بارونتيزي الكل سور x. الليميت في بلس لانفيني كان تلاحظ هذايا ولات هذه ا وهذا ب. عندنا قاعدة تقولك ln نكتبوها هوني ln دو a فوا b هي ln دو a بلس ln دو b من البروبريتي. دونك هوني باش تعمل انت تبقى لي القاعدة هذيك ln دو x بلس ln دو 1 بلس راسين 1 بلس 2 سور x كاري الكلها سور x ايجال ليميت في بلس لانفيني. باش نقصوها في المات كيبدا عندك a بلس b سور c باش تردها a سور c بلس b سور c. دونك باش نقسموها هذه تولي ln دو x سور x بلس ln 1 بلس 2 سور x كاري الكلها سور x. هذايا فورمول زيرو، هذيك زيرو خاطرها فورمول.
وهذا اش نعوض دو على لانفيني زيرو و الين دو سور لانفيني حتى هي زيرو. مريقلة ب كان نعمل ريكاب صغير للفاستين. علاش جا البالي باش نعمل هكاكا؟ انا كي جيت نخدم نلقى اللي في وسط الالين هذايا تنفير بلوس لانفيني وعندي اللوطا بي. قلت باز باش نخدم بالقاعدة اللي فيها تدخلني تنفير بلوس لانفيني، معناها هذيك لازمني نجيبها القاعدة هذيك. في الكور عندي دو شوا، سوا الدوغري متاع الأ يكون أكبر من الدوغري متاع البي باش نتصرف بطريقة، وإذا كان عندي الدوغري متاع الأ أقل من الدوغري متاع البي باش نتصرف بطريقة أخرى. بي كان عندي الدوغري متاع الأ أقل من الدوغري متاع البي، شنو باش نعمل؟ باش نمشي نعمل هكا الين دو أ سور ما هي سور بي، باش نبعد البي من ثنية هكا، تكتب الين دو أ تبعد البي من ثنية تقسم على بي وتضرب فوا بي، ولا تقسم على أ وتضرب فوا أ كأنه ما عمل شيء. هذايا زيرو وهذايا خدمناه وحده ويزوليناه، هذيك الميثود الأولى اللي خدمنا بها احنا الميثود أن. في الميثود دو شعملنا؟ في الميثود دو خرجنا هي ماي هكا الين دو أ سور بي، مشينا خرجنا ليكس اون فاكتور ولا اكس كاري ولا اللي هو باش تخرج حاجة اون فاكتور على البي اللوطة باش تنجم، وطبقنا لي بروبريتي وكذا باش وصلنا خلطنا للفورمول هذايا. تقول انت شبيني خدمت لي دو ميثود هوني ما عنديش دي دوغري؟ فوالا على خاطر ما عنديش دوغري، خاطر انا عندي الأ فيها راسين، هذاك علاش ما عنديش دي دوغري، عندي واحدة فيها راسين. قلت لك يبدا فيها راسين يخدموك لي دو ميثود هذوما. مريقلة ب هاي كي نلقاو توا الليميت تاع اف تو اكس سور اكس، ما هو احنا خدمنا لقينا الليميت دو اف لقيناها زيرو، الليميت في بلوس لانفيني متاع اف تو اكس سور اكس هذايا زيرو. كي نلقاوها زيرو معناها سي اف ادمي اون برانش بارابوليك دو ديريكسيون او اي، celle de OI au voisinage de plus l'infini، ديما au voisinage de هذي. خلينا نعملو رابيل صغير على l'étude de branche. قالك في l'étude de branche كي تعمل ليميت في الانفيني مش بالضرورة في بلوس الانفيني تلقاها الانفيني، لازمك تعدل ليتاب اللي بعدها تعمل ليميت في الانفيني متاع اف تو اكس سور اكس. هذي فيها 3 كا بوسيبل. الكا الأولاني كي تلقاها زيرو كيما لقيناها احنا، وقتها نقولو سي اف ادمي اون برانش بارابوليك باش نكتبها بي بي au voisinage de plus l'infini de direction OI. باهي إذا كان لقيتها لانفيني تقول CF admet une branche parabolique de direction celle de OJ au voisinage de l'infini، ديما au voisinage de limite اللي عملتها فيها. كان لقيتها لغلا كان لقيتها A وقتها تولي برشا كالكول. انا دلما نقولهم ان شاء الله ما تلقاوهاش ديما A اف دو اكس موا ا اكس باش تلقى تقول حاجتين وقتها، ما صعيبة ما فيها برشا كالكول وكهو. كان لقيت بي باش تقول حكاية، كان لقيت لانفيني باش تقول حكاية. كان لقيت بي نقولو سي اف ادمي اون اسامتوت اوبليك او d'équation y égale à ax plus b au voisinage de l'infini. وكان لقيت هذايا تقول سي اف admet une branche parabolique PB de direction, celle de la droite y égale à ax au voisinage de l'infini. تنعملو فيديو نحكيو فيها على l'étude de branche. جوست توا نحبك تكابتي l'étude de branche f2x sur x نشتقى 3 حاجات. كي تلقى هذايا تقول هذي، كي تلقى الانفيني تقول هذايا، وكي تلقى a تقول هذي. باهي احنا لقينا زيرو، هذاك علاش قلنا برانش بارابوليك ديريكسيون وي. ترى
دونك عندنا فونكسيون احنا من الاول عملنا لها الديريفي، عملنا لها التابلو، عملنا ليميتات، وعملنا ليتود دو برانش. توا طالبين بريميتيف. قال لك في الكيستيون اللي بعده كيستيون 3 يحبنا نحسبوا الانتجرال من 0 ل 1 نتاع دي اكس سوغ راسين دو اكس كاري بلس 2 دي اكس. ما فما دي اكس سي بون كتبناه، ما فما حتى قاعدة من البريميتيف ناش تحسب لك البريميتيف تاع هذا يغزر هكا الانتجرال من 0 ل 1 نتاع 1 سوغ راسين اكس كاري بلس 2 ومن بعد دي اكس مثنية. تلاقي اش يقولوا لي؟ يقولوا لي هذايا او بريم سور او، دونك البريميتيف تاعها ln دو او ولا ln دو فالور ابسولو دو او. ماهيش او بريم سور او، هذه ماهيش الفوقاني ماهوش او بريم نتاع هذايا، ما عنده حتى علاقة به. الديريفي نتاع اللوطاني هو 2 اكس، ما نجيش نضرب في فاريابل ونقسم على فاريابل في البريميتيف، فمش منها الحكاية هذيا. مالا شنو الحل؟ بينك وبينك تقول شنو الحل. ديما كي ما تنجمش تحسب بريميتيف في الماث ولا ما تنجمش تحسب انتجرال، ارجع للكونتكست تاع الاكزرسيس. سي كو فما حاجه في الاكزرسيس راهي تعاوني. شنو هي الحاجه اللي في الاكزرسيس وين تعاوني؟ يعني ديما نرجع للديريفي نشوف نعمل طلع ديريفيش فيه. الديريفي هو هذا هكذاك، هو نفسه الديريفي الكل. دونك جوست تحسب تو تولي الانتجرال من 0 ل 1 هذا لقيناه هو بيدو ديريفي. دونك باش تحط هذيك في عوض ان سور باش نحطو الاف بريم. لو بريميتيف تاع الاف بريم هو الاف كروشيت من 0 ل 1. ديما كي نعملو بريميتيف منا لنا هذا السمبول هذايا الانتجرال يولي كروشيت. في الفيديو نتاع الانتجرال فسمناها بالباهي الحكايه هذايا اف دو 1 موان اف دو 0. نعوضو الان الاولى ومن بعد نعمل موان ونعوض 0. كي نعوضو الان في وسط الاف نحن نعرفو لي الاف نتاعنا هي هذايا ln de x plus racine de x carré plus 2. كي نحسبو f de 1 ln de 1 plus racine de 3. f de 0 اللي هي ln de racine de 2. داكور. دونك هذيك نجمو نردوها هكا 1 plus racine de 3 sur racine de 2 بالبروبريتي هذي زادا. دونك هذايا نستبق عليه الفاز هذايا ln de a moins ln de b هي ln de a sur b. داكور. كان عجبتك الفيديو وتحب نزيدو نخدمو برشا اكزرسيسات اخرين بالكوريكسيون نتاعهم، نحضروا الكوريكسيون سو فورم دي فيديو. اللي عنده سؤال ولا حاجه يكتب لي في كومنتير وانا نجاوبه. ما تنساش باش تحط جيم هكاك تشجعنا اكثر. و تري بيانتو ردوا بالكم على رواحكم.